عليكم السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نديرو اوتر اكزرسيس دونك في تريبريديزم الكا دو جين لي دونك ننصحكم اللي ما شافش الفيديو اللي قبل في تريبريديزم دونك داك ليكزرسيس كلاسيك من الاحسن يشوفوا الاول عاد يجي يخدم هذا حيت نفوت غير فيت دونك ما غاديش ندخل في الديتاي اللي دخلت فيهم في الفيديو اللي قبل. دونك الفيديو اللي قبل راه فيه بريسك 20 مينوت دونك بوفي لو فوار وان شاء الله تفهموا منه. دونك هذا نفوت غير فيت في. دونك بالنسبه لواحد الكروازمون انتر واحد الاف ان هيتيروزيغوت مع واحد لو ريسيسيف اللي كيتسمى تيست كروس دونك عطاونا لي ريزولطا سويفون. دونك هذا هو ليكزرسيس. دونك لا بروميير كيسيون مهم كيقولوا لنا عطانا لو جين ميديوم ولا لو جين كي سو تروف او ميليو. دونك اول حاجه نديروها اون فا كومباري les gènes parentaux les هما sont les plus nombreux مع les gènes les moins nombreux ولا qui sont rares. par exemple هنا هادو هما les doubles recombinés les هما ABC ou sauvage 3 plus donc هادشي. donc on va les comparer. donc هادو هما les gènes les gamètes parentaux هما هذا وهذا on va les comparer avec les doubles recombinés. donc شنو كنلاحظوا هنا باللي les doubles recombinés هما هادو ABC و plus. donc j'ai commis un erreur هنا. donc هنا خصني ندير plus. دونك حقاش هادو هما لي دوبل كومي ا بي سي و 3 بلس. دونك وهادو لي بارونطو. دونك وشنو كنروماركي هنا كنروماركي بلي هادو سون اسوسي مع هادو كي سون اسوسي وكيتشابهوا. دونك ندير عليهم واحد سيركل هكا ولا ميم شوز بالنسبه لهادو. دونك هادو اللي يكونوا اسوسي دونك يسو تروف على ليكستريميتي. دونك هنا كيختلفوا. دونك هذا غادي يكون او ميليو. دونك هنا لا ميم شوز. دونك لو جين ا هو اللي غادي يكون لو جين ميديوم. دونك هما هادو. دونك بي سي se trouve à l'extrémité, ce sont des gènes extrêmes و A c'est un gène médium gène. donc la deuxième question عطاني génotypes parentaux هما هادو لي جينوتيب بارونتو. دونك هما هادو ولكن هنا غادي نرد نرجعها او ميليو. دونك غادي تولي بلس ا بلس ولا ميم شوز هنايا هاد البلس يولي او ميليو حيت الا كنمثلوها كملي يكون سوفاج ولا دومينو بلس دونك يرجع هنايا. دونك هذا هو لو جينوتيب بارونتو. لا دوزيام لا تروازيام كيسيون بليتو قالك دريسي لا كارت فاكتوريال. المهم باش كندريسيوها كنديرو هاد الشيما الاول. المهم هادو هما لي جين بارونتو بهما نبداو. دونك غنكتبو هنا لي جين بارونتو الا كانوا عندنا 3 جين دونك غنديرو 2 على بويسونس 3 باش نعرفوا شحال عندنا من غاميت. دونك غيكونوا عندنا 8 غاميت. غادي نقولهم شكون هما. دونك هادو لي جين بارونتو مثلتهم هنايا 4 بير دو كروموزوم ديال لي جين بارونتو. دونك هاد لي البير دو كروموزوم الاول ما غادي يوقع له حتى شي كروسين اوفر. دونك هادو هما لي جين بارونتو. هذه هي وعلاش سون نومبرو راه قلتها ديجا في الفيديو الاول لحقاش ما كيتوقعش فيهم لا كروسين اوفر لا والو. دونك هذه هي اللي كتكون في الحاله العاديه صافي. دونك ان ايسي اوكان كروسين اوفر. بالنسبه لي بارونتو الاخرين نديرو هاد الكا هادي ديال وقع له ان كروسين اوفر au niveau de la région 1. donc هاو شنو عطانا. دونك plus C و BA plus. دونك هادو هما لي ريكومبيني اللي يوقع لهم ان كروسين اوفر في الريجيون 1. دونك غيكونوا مويانمون نومبرو ولا موان نومبرو لحقاش هاد الفينومين كتوقع قليله. دونك كروسين اوفر c'est un phénomène rare. donc deuxième chromosome paire de chromosomes donc في la région 2 دونك عطانا plus A C و B plus C. هادي غيكونوا 2 كروسين اوفر. دونك واحد تابع واحد في الريجيون الاولى واحد في الريجيون الثانيه. دونك plus سي وهادي بي ا بلس بي ا سي بليتو. دونك بلس غيهبط عند بلس ويرجع عند هاد بلس اللي هو هذا
و بي ا سي. دونك هادو هما لي دوبل ريكومبيني. دونك تقدروا تشوفوهم هنايا ها هما. دونك راني كتبتهم لي بارونتو هما هادو، نلقاوهم هنا. لي ريكومبيني في لا ريجيون 2 هما هادو، لي دوبل ريكومبيني اللي درناهم دابا، لي ريكومبيني في لا ريجيون. دونك هادو هما لي غاميت. صافي، غير الفرق انه هاد الا ترجع في الوسط. صافي، الا هادي غترجع في الوسط. دونك هادو بي و سي يكونوا في ليكستريميتي. صافي، من بعد غنحسبوا لا ديستونس اونتر لي جين. دونك غنحسبوا لا ديستونس ما بين باغ اكزومبل هذا اللي باين فراه بي، باغ اكزومبل هذا اونتر بي اي ا، و اونتر ا اي سي، و اونتر بي اي سي، باش نكونفيرميو لي ريزولطا ديالنا. صافي، دونك اول حاجه ما بين بي و ا بالنسبه لي جين لي دائما كان نكالكوليو لا ديستونس اونتر لي جين. دونك اونتر بي ا غادي نديرو بورسونتاج تاع لي ريكومبيني. دونك اللي بغى يفهم اكثر يرجع لا فيديو الاول. بورسونتاج ديال لي ريكومبيني في لا ريجيون ا، حيت هنا 1، حيت ما بين بي و ا هنا. صافي، وما بين لي بورسونتاج تاع لي ريكومبيني في لا ريجيون ا بليس لو بورسونتاج تاع لي دوبل ريكومبيني، لحقاش حتى هنا وقع ما بين بي و ا، على التوتال ديال عندنا 1000 هنايا، 1000 موش. دونك هادو هما لي زيفيكتيف لي غاميت نحسبوهم فوا 100 تعطينا 16 سنتيمورغان. بالنسبه لا ديستونس ما بين ا و سي اللي هي هادي ما بين ا و سي، دونك هنا عندنا ان كروسين اوفر في لا ريجيون 2. هذاك الشيء اللي كاين، نديرو بورسونتاج في لا ريجيون 2 بليس بورسونتاج دوبل او كومبيني على التوتال فوا 100 20 سنتيمورغان. نورمالمون لا ديستونس ما بين بي اي سي غادي تخرج لنا 36 سنتيمورغان حيت التوتال ديالهم. صافي، دونك راني درتها هنايا. دونك هي هادي الله اكبر على الحق. ديستونس اونتر بي سي هي هادي، غير هنا نديرو جوج لحقاش عندنا دوبل ريكومبيني. صافي، ما بين ريجيون ا و ريجيون 2. دونك هادي هي لا كارت فاكتوريال ما بين بي سي. بي ا عندنا 6 سنتيمورغان، وما بين ا و سي 20 سنتيمورغان، 36 سنتيمورغان في التوتال. هاكا نمثل لا كارت ديالي. من بعد جو في كالكولي، طلب مني لا كوفيسيون دو كوانسيدونس اي لانترفيرونس. دونك نكملو. دونك on va calculer le coefficient de coïncidence. Donc le coefficient de coïncidence كيساوي le pourcentage نتاع لي دي ريكومبيني اوبسيرفي اللي هما عندنا في ليكزيرسيس اللي عطاهم لنا في ليكزيرسيس في لي دوني. دونك اوبسيرفي هما 28. ها هما باش نرجع لكم، ها هما لي دي ريكومبيني 12 بلس 16. هادو هما 12 بلس 16. صافي، دونك le coefficient de coïncidence هو le pourcentage تاع les observés على les théoriques. les théoriques ما عندناش خصنا نحسبوهم. donc par une simple calcul غادي هما distance entre les deux gènes. donc la fréquence ديال région ديال اللي وقع لنا هنايا par exemple هنا عندنا 6 سنتيمورغان الكروسين اوفر اللي وقع لنا في لا ريجيون 1 فوا هذا. صافي، ولكن كنرجعوهم اون ديسيمال ما نخليهمش هكاك. دونك نقسموهم على 100. صافي، هي 0.032 اللي هي 32%. ولكن حنا عندنا بوغ 1000 موش في التوتال تحسب هذاك لي زيفيكتيف اللي عندك تاع لي غاميت تلقاه 1000. دونك غنضربو 0.032 في 1000 تعطيك 32. دونك هذا هو لو بورسونتاج تاع لي دي ريكومبيني تيوريك اللي دونك نورمالمون خص يكون عندنا 32. صافي، غادي نقول لكم علاش رجعت 28. راني قلتها ديجا في الفيديو الاول. دونك لو كوفيسيون دو كوانسيدونس ايكال 28 sur 32 غتعطينا 0, المهم 87 وصافي. l'intérférence لا ريلاسيون ديالو هي 1 moins coefficient de coïncidence اللي هي 1 ناقص هاد لا فالور كتعطينا 12.5%. صافي، هادي ونرجعوها بورسونتاج. Donc le premier crossover diminue le deuxième crossover par 12.5%. au lieu باش يكون عندنا 32 كانوا عندنا غير 28. علاش؟ لحقاش ملي كيوقع لو بروميير crossover في لا ريجيون 1 راه ديمينيا لو دوزيام crossover في لا ريجيون 2 بواحد لو بورسونتاج تاع 12.5. نتمنى تكونوا فهمتوا والله يوفق.